مبسوطة كثير لانه مشرف على اوتيل فسفوس، زبايني كلنا مفسفسة. الو طعوش، شلونك طعوش؟ إيه، هذا صوت حبيبي بكري. شلون صحتك روحي، شلونك؟ اهلين حبيبي بكري، تسلم لي هالقرعة ما احلاها. شلونك طعوش؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير، صرنا زمان ما شفناكي. ايه انا بخير، اشتقت لبكري حبيبي بكري. مشتاق لك العافية، وانا مشتاق لك، بس هلا انا معصب كثير. ها بتعرفي ليش؟ ايه ليش معصب؟ سلامتك سلامتك، ما حدا يعصبك. معصب من سطيف، والله شوفي ايش دا سايفي، عامل له عمل هيك، عامل له عمل. انا ابو فطاسه، ها تفرجي علينا رايحين نتقاتل هلا. ها شوفينا على التلفزيون. يلا هلا راي، bye bye. لك عسكير، ليش هيك انت صايرة ريحتك ما طيبة وجربان؟ ايه والله عم بقول هيك. زبط لي حالك، اشو هاي استنى حطت جناء. انت ليش هيك كمان صاير مطبلج طبلجة؟ مطبلج؟ ايه والله من اكل البرغل، عم باكل برغل. شو؟ اكل جدبي. ضحكت عليك، انا جاي قلت لك جاهز الاوتيل. بلا خوفتني؟ ما خوفتني، انا مرضان عم بسعل. عم تسعل كمان؟ انت منين جيت؟ منين جيت؟ هلا دورجيك حركات ونشاط وشغلات جديدة. يعني ايش محسب شغلاتك ما كويسة؟ نحن اللي بنعرف نسوي شغلات. الله دورجيك حركات خطيرة. لا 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 جدبي، هذا جدبي، هو الجدبي، بس محسبني انا ما بفهم، انا على ابو فطاسه والله قلت له شو شلون؟